السلام عليكم الخوت. هذه البارتي 3 ديال تصحيح الامتحان اللي يلاه التحق بينا. راه مازال كاين البارتي 1 والبارتي 2 فيهم لي كيسيون اللي قبل. دونك على بركة الله. دونك دابا رحنا في الفولي 2 étude énergétique. هذه لا tâche 1 étude du variateur de vitesse. Donc question 18 قالوا لنا représenter en fonction du temps pour une période t la tension U de t aux bornes de la charge et la tension U3 de t aux bornes de l'interrupteur K3. Donc les données les l'alimentation de la maquette est assurée par une batterie. La tension d'ILH 24 volts continue. Et le moteur asynchrone est alimenté par un variateur de vitesse triphasé, figure 5. Donc il y a la batterie ou le variateur de vitesse اللي كنتحكموا فيه بالبيدال d'accélération ou بالlevier marche avant ou l'arrière. هاد الفارياتور السورسي ديالو كيعطينا واحد طونسيون سينوزويدال تريفازي. دونك هي اللي كتحكم في لو موتور اسينكرون. دونك هادي قالك chaque phase est commandée par 4 interrupteurs électroniques اللي كاينين في الفيغور 6. دونك هما هادو K1 K2 K3 K4 وهادي لا شارج. دونك باش نفهمو مزيان السؤال قالك représenter les tensions U de t ou U3 de t pour l'intervalle 0 ou t. دونك غادي نشدو انترفال بار انترفال. نبداو بالانترفال الاول t محصور ما بين 0 و الفا t. عندنا هنايا K1 fermé و K3 fermé الاخرين اوفر. دونك هي هادي K1 fermé و K3 fermé. دونك الى لاحظتو كتبقى لنا لا شارج بوحديتها، يعني هذا هو السيركوي ديال لا شارج. لا شارج يعني ما كاين حتى شي سورس داليمونطاسيون اللي كتاليمونطيها، يعني ما كاينش، يعني لا طونسيون هنايا غتكون كتساوي 0. دونك ولا طونسيون اي 3 راه سلك هذا بويسكو كا 3 راه مسدود. دونك السلك لا طونسيون او بورن ديال واحد السلك واحد الفيل دونك كتكون 0. دونك في هذا الانترفال هذا عندنا U de t كتساوي 0 و U3 de t كتساوي 0. دونك ندوزو للانترفال الثاني اللي t محصوره ما بين الفا t و t sur 2. شنو اللي عندنا فيرمي؟ عندنا K1 و K4. دونك الا شفنا عاوتاني لا فيغور عندنا K1 و K4 مسدودين والاخرين محلولين. دونك بحال الا عندنا الاو ها هي لا باتري و كاين K1 لا شارج K4 و كتجي كترجع لا ماس. دونك بحال الا كاينه عندنا الاو اون باراليل مع لا شارج و عندهم نفس لو سونس. دونك اليو دو تي غتكون كتساوي الاو في هذه الحاله هذه بويسكو اي سون باراليل و عندهم نفس لو سونس. دونك اليو دو تي كتساوي او. رانا نشوفو K3 يعني لا طونسيون او بورن ديال K3 نشوفو لا ديفيرونس دو بوتونسييل. عندنا في هذا لو بوين هذا عندنا البوتونسييل او ياك، وفي هذا البوين التحتاني عندنا البوتونسييل 0. دونك U3 هي E moins 0 هي E. دونك U3 de t في هذه لا بيريود كتساوي حتى هي E. غادي نمثلوها. دونك ها هي عندنا في هذا الانترفال E. دونك ندوزو دابا للانترفال اللي من بعد t محصور ما بين t sur 2 و t sur 2 بلس الفا t. يعني كنهضروا على هذا الانترفال هذا هو. شنو عندنا هنايا في هذا لو كا؟ عندنا لي انتربتور فيرمي هما K2 et K4. دونك K2 et K4. دونك هذا لو كا هذا بحال لو كا الاول عندنا لا شارج بوحديتها ما كاين حتى شي سورس داليمونطاسيون اللي كياليمونطيها. دونك ديريكتومون U de t غيكون كيساوي 0. بقى لنا دابا ال3 يعني لا طونسيون او بورن ديال 3. غادي نشوفوا عاوتاني نفس اللوجيك. ها هو عندنا هنايا في هذا البوتونسييل عندنا E عندنا E وفي الجهه الاخرى بويسكو هاد U de t كتساوي 0 دونك هذا بحال شي سلك. دونك E وغادي بحال هكذا كاين 0. دونك U3 de t غتبقى كتساوي E. يعني اون ريزومي لقينا هادي 0 و U3 de t E. دونك 0 و U3 de t في هاد الانترفال غتكون كتساوي E. ندوزو دابا للانترفال اللي موراه t محصور ما بين t sur 2
بلس الفا تي و تي. دونك هنايا شنو اللي عندنا فيرمي؟ عندنا الكا 2 و الكا 3. ها هو الكا 2 ها الكا 3. دونك شنو كيولي عندنا؟ كيولي عندنا او وداير بحال هكذا ولا شارج هي هادي ومسدود بحال هكذا. دونك بحال الا عندنا او اون باراليل مع لا شارج مع يو دو تي، ولكن اليو دو تي عنده سونس انفيرسي مع او. دونك اليو دو تي هنايا في هاد الحاله كيساوي ناقص او. يعني الا مشينا نشوفو لي بوتونسيال عندنا الفوق ديالو زيرو يعني والتحت عنده او، يعني زيرو ناقص او كتعطينا لا طونسيون ناقص او. بقى لنا لا طونسيون او بورن ديال 4. هذا هنايا ملي كيكون مسدود كيكون بحال الانفيل دونك زيرو. يعني اون ريزومي هذه كتساوي موان او وهذه كتساوي زيرو. نرسموها. دونك هذه كتساوي ناقص او ولا طونسيون الاخرى كتساوي زيرو. وهكذا غنكونوا جاوبنا على السؤال وتراسينا يعني لا طونسيون U de T و لا طونسيون U3 de T. من بعد لا كيسيون اللي موراها قال لك calculer la valeur de la période T exprimée en millisecondes. ها هما لي دوني اللي عندنا كنا ديجا شفناهم في الكيسيون اللي قبل. دونك عندنا ال U اللي كيهمنا هنايا هو ال F الفريكونس. par définition عندنا T la période est égal 1 sur fréquence. غادي نديرو واحد لابليكاسيون نيميريك. تي كتساوي 1 على 123 هرتز. دونك هادي كتعطينا 8.13 ملي سكوند وهادي هي لا فالور اللي دومونداو منا. قالك اكسبريمي في لا كيسيون 20 قالك اكسبريمي لا فالور افيكاس U de la tension U de T en fonction de E et alpha. دونك ديما كنرجعو لا ديفينيسيون. عندنا هاد لا فالور افيكاس او كاري U au carré كتساوي 2 fois A sur T avec A هي l'air ديال le U de T au carré. يعني نكتبو U de T ونرفعو au carré entre 0 et T sur 2. كيفاش l'air؟ يعني l'intégral l'air ب E هنايا سمحوا لي l'air يعني السيرفاس ديال U de T au carré entre 0 et T sur 2. دونك غنحسبوها. l'air قلنا هي l'intégral 0 T sur 2 ديال U carré de T dt. دونك غادي نفرقو ما بين المجال 0 الفا تي والمجال الفا تي تي سور 2 حيتاش U de T كتساوي 0 عندنا ما بين 0 الفا تي و U de T كتساوي او من الفا تي حتى تي سور 2 كما شفنا في لا كيسيون 18. دونك غادي نعوضو يعني الانترفال ديال 0 كيمشي وفي الانترفال الثاني عندنا اليو دو تي كيساوي او يعني او كاري. الانتغرال ديال او سي كونستانت. دونك الانتغرال ديال واحد الكونستانت هي سي تي. دونك الانتغرال ديال هذيك او كاري هي او كاري تي وغادي نعوضو ما بين لي بورن تي سور 2 و الفا تي. دونك اون فوا غادي نعوضو غادي نلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. دونك لير هي هادي ليكسبرسيون ديالها هي او كاري بوان تي بوان 1 موان 2 الفا سور 2. رانا سيدي نعوضو في ديك لا فورم يعني العلاقه اللي حطينا في الاول. عندنا يو كاري دي تي كتساوي 2 فوا لير سور تي ولير شحال كيساوي. دونك نعوضو. دونك اليو كاري كيساوي 2 سور تي ولير هو داك ليكسبرسيون ديالها. دونك كيبان بان بزاف د الحوايج غيتسامبليفياو. غتسامبليفيا تي مع تي وتسامبليفيا جوج مع جوج. غتبقى لنا او كاري او او كاري عامل 1 موان 2 الفا. دونك غادي ندخلو لا راسين هو هذا. دونك اليو اللي طلبوا منا اون فونكسيون دو او الفا هي هادي. حنا لقينا ليكسبرسيون ديال اليو اون فونكسيون دو او اي الفا. من بعد question 21 قالك déterminer à partir du tableau de spécification document ressource 2 la référence du variateur de vitesse. donc فين هو نفهموها طابلو. قالك طونسيون دونطري نومينال كاين 24 36. دونك على حساب هادشي كامل ديسپونيبل. فريكونس دو ام ال اي 10 كيلو هرتز والفريكونس ماكسيمال دو سورسي 300 هرتز. دونك حنايا عندنا 128 الاخر في الفريكونس. بقى لنا دابا نشوفو لا طونسيون مع الكورون. طونسيون نومينال ديال لا باتري 24 فولت 24 فولت. حنايا عندنا 24 فولت دونك 36 ما صلحش لينا. دونك كاع اللي
اكثر من 24 فولت ما صالحش لينا. غنشوفو دابا لومبيراج هو اللي غيحكم لنا. لومبيراج دونك ها هو بادي من 200 وغادي حتى ل 550 ولكن حنايا عندنا لو كورون ماكسيمال هو 200 دونك ما كيبقاش عندنا شي شوا واحد اخر من غير اننا ناخدو لو فارياتور دو فيتاس لي ريفيرونس ديالو 1234 تيري 227 اكس. دونك هو هذا الفارياتور دو فيتاس اللي خصنا نختارو. قالك من بعد question 22 mettre une croix dans la case qui correspond au convertisseur entouré entrée interrompue sur le schéma structural ci-dessous. هي دي الشيما structural. دونك هنايا هذا شنو هو هذا الكونفرتيسور؟ واش c'est un gradateur, redresseur, hacheur, onduleur. دونك نشوفو شنو كيعطينا. عندنا هنايا لا باتري، عندنا هنايا الكوموند وكاين الكونفرتيسور. من بعد كيخرج لنا واحد طونسيون يعني كيخرج لنا تريفازي، كيخرج لنا يعني 3 طونسيون. عندنا هنا يو في دبليو. شنو هو اللي كيحولنا من واحد طونسيون كونتينيو اللي هي لا باتري او كيحولنا لواحد طونسيون تريفازي بيان سور هو لوندولور، حيتاش الريدريسور كيدير العكس يعني كيحولنا من طونسيون تريفازي لطونسيون كونتينيو. لاشور كيقسم لينا دونك الغراداتور حتى هو عنده يعني كيطيح لينا لا فالور موين. دونك اللي صالح عندنا هنايا هو لوندولور. دونك من بعد لا كيسيون 23 قال لك quelle est la conversion réalisée par ce convertisseur. اوكي يلا دوينا قلنا بان هذا الكونفرتيسور كيدير لنا لا كونفرسيون من الكونتينيو لالتيرناتيف، يعني كيحولنا واحد لا طونسيون او لي كونتينيو كيحولها ل 3 طونسيون لي كي سون التيرناتيف. قال لك في لا كيسيون اللي من بعد proposer un composant qui peut remplacer l'interrupteur électronique. شنو كيدير لنا هذا الانتربتور الكترونيك؟ هو اللي كيتحكم لنا في ديك الفا، يعني اشاك فوا كتجي واحد السينيال تيسد ولا تيحل داك الانتربتور. دونك شنو باش نقدروا نصيبوا هذا الاخر؟ يا اما بترانزستور حيتاش عنده 3 درجلين، دونك كيكون جوج درجلين كيدوزو الكورون، والثالث هو الكوموند، يعني اون فوا كنعطيو واحد لانتربسيون في داك التروازيام يعني اونطري كيسمح لنا بان الكورون يدوز من الاول للثاني. دونك بالترانزستور نقدروا نغياليزيو لا ميم يعني لا ميم فونكسيون. او لا تيريستور معروف بلا غاشيت ديالو، يعني ان اون فوا كنعطيو في لا غاشيت ديالو كنعطيوه واحد سينيال حتى هو كيولي باسون. دونك يا اما ترانزستور او لا تيريستور. دونك ناخدو عاوتاني بوز باش نرتاحو شي شويه. نكملو فين حبسنا قبيله. دونك question 25 قالك représenter les connexions pour raccorder variateur de vitesse. دونك هنايا ديال la question كما محطوطه في الامتحان قالك elle est nécessaire d'assurer le raccordement du variateur à ses composantes annexes. قالك une documentation du constructeur sur les différentes possibilités de connexion vous est fournie في الدوكيمون ressource 02. قال لك le schéma de raccordement incomplet vous est fourni également en document réponse. قال لك دونك خاصنا نليو لو موتور اسينكرون مع الفارياتور مع الباتري مع البيدال مع لي كونتاكت ديال مارش اغي ولا اريير. دونك ها هي هنا فين خصنا نراكورديو. دونك تيبان لينا هنايا لو فارياتور ديالنا
دونك شنو كنلاحظوا؟ عندنا الكونتاكت 7 كونتاكت 8 كاين البو كورسور والبو با، كاين يو في دبليو، كاين بي بلس غادي الباتري، كاين بي موان. دونك دابخي الطابلو اللي عندنا في الدوكيومون ريسورس كيقولنا بان البورن بي بلس سي اون اونطري ديال بلس ديال الباتري، بي موان اونطري ديال الباتري. دونك واليو في دبليو قالوا لنا بان ديال الموتور اسينكرون. دونك اول حاجه هادو باينين غادي نغوبريزونطيوهم. دونك ها حنا لينا الباتري ولينا اليو في دبليو مع لو موتور اسينكرون ديالنا. نرجعو عاوتاني للطابلو، هيا كيما شفنا اليو في دبليو سون دي لي فاز يو ديال الموتور، فاز في فاز دبليو. دابا بقاو لنا لي بورن الاخرين، قالك البو كورسور والبو كورسور والبو با هادو كونيكسيون طونسيون هوت دي بوتونسيومتر داكسيليراتور. يعني هادو يعني هما اللي يوريونا واش الطوموبيل غتزيد لقدام ولا تكون اون بوا مور يعني حابسه، ولا با يعني انها غترجع للور. دونك هادو خصهم يتلياو مع 15 16 18. والكونتاكت 7 هي لا سمحوا لي باردون، هاد البو يعني واش غادي ناكسيليري ولا غادي نحبس ولا غادي نديسيليري. دونك هاد البوتونسيومتر بحال هو لاكسيليراتور ديالي، هو باش غادي نزيد السرعه اولا نخلي السرعه ثابته ولا نقص السرعه. الكونتاكت 7 والكونتاكت 17 هي المارش افون والمارش اريير. دونك ها هما عندنا ال 15 16 و 18، ها هما غادي هذا هو البوتونسيومتر. دونك كل ما يعني طلعنا الفوق يعني دورنا البوتونسيومتر الفوق يعني طلعنا هاد البو غادي نزيدو في السرعه، كل ما نقصنا كل ما غنقصو في السرعه. دونك هذا خصنا نزيدو لهاد الشيء وهذا خصنا نزيدو لهاد الشيء كما عطينا لي نيميرو. وعاوتاني 22 و 33 هما الافون ولا اريير. وحنا نكونوا كملنا الراكوردمون ديال الفارياتور دو فيتاس مع لي كومبوزون ديالو. Donc la question 26 قالك sachant que la vitesse de synchronisme NS est de 3690 tours par minute, quel est alors le nombre de pôles du moteur? Donc là on a les spécifications techniques du moteur. On a par définition la vitesse de synchronisme qui est la fréquence sur P. Donc toujours خصنا نردو بالنا يعني les unités. Donc هما عطاونا NS بالتور بار مينوت، خصنا نحولوها لتور بار سكوند. دونك باش نحولوها لتور بار سكوند غادي نقسموها على 60. دونك عندنا 123 مقسوم على 3690 مقسوم على 60، هادي غتعطينا بي كتساوي جوج. بي هو لو نومبر بير دو بول، يعني بير دو بول يعني جوج ديال لي بول هو بي. دونك بويسكو بي كيساوي جوج دونك لي بول كاملين هما 4 د لي بول عندنا. La question 27, préciser le couplage des enroulements du moteur. وقال لك بان اليو 15 فولت، يعني ان خصنا يكون عندنا 15 فولت باش ناليمونطيو الموتور. ها هي عاوتاني هنايا محطوطه 15 فولت. عندنا قال لك كل بوبين ديال الموتور سيبورت اون طونسيون دو 15 فولت. وعندنا الفارياتور دو فيتاس كما شفنا الفوق، يعني او بورن ديال الفارياتور دو فيتاس كاين 15 فولت. ها هي يعني لا كيسيون 18 اللي رجعنا ليها، هي قالك طونسيون نومينال اونتر فاز هي 15 فولت، هي اللي كيخرجها لنا لو فارياتور دو فيتاس. دونك في هاد لو كا لو كوبلاج هو لو كوبلاج تريونغل هو لو بلوز اديكوا، حيت هو اللي كيعطينا لي طونسيون اونتر فاز. يعني في كوبلاج تريونغل كيكون عندنا لا طونسيون اونتر فاز ان نوتر كيكون لو نوتر، ولكن هنا بويسكو هضرنا على لي فاز دونك لو كوبلاج تريونغل. قالك في لا كيسيون اللي من بعد قالك représenter sur le schéma le couplage des enroulements conformément à la réponse apportée à la question précédente. دونك على حساب داكشي اللي اختارينا قبل غادي نجيو ونديرو يعني شيما ديالنا. دونك اول حاجه بالنسبه للكوبلاج تريونغل خصنا الفاز كل فاز نلقيوها مع لا فاز الثانيه، هذه هي اول ايطاب. دونك دبليو مع في 2 دبليو 1 مع في 2 في 1 مع يو 2 و يو 1 مع دبليو 2. وديك الساعات
نلصقو عاوتاني هادشي كامل غادي يتجمع لنا في بوان واحد. دونك هو هذا لو كوبلاج. من بعد قالك à partir des données techniques fournies calculer le couple nominal CN du moteur. donc ها هو عندنا la puissance. donc par définition la puissance هي le couple fois oméga. غادي نابليكيوها هنايا. oméga n هي 2 pi n كما شفنا الفوق. attention عاوتاني toujours les unités. في هاد لو كار يكون عندنا n en tour par seconde. ها هما عطينا لا فيتاس نومينال هنايا اللي هي 3000 tour par minute. دونك لو كوبل هنايا من هاد العلاقة هو لا بويسونس على اوميغا ان. اوميغا ان هي هادي، باش نعوضو ان بتور بار مينوت غادي نقسمو على 60. دونك ابليكاسيون نيميريك غادي تعطينا سي ان كتساوي 4.64 نيوتن متر، وهادشي اللي مطلوب منا. هادي واحد السؤال دونك ساهل، قال كالكولي لو كوبل ماكسيمال سي ام et le couple de démarrage CD et la vitesse de synchronisme اوميغا اس en radians par seconde. دونك ها هما عاطينا العلاقه ديال السي ام مع السي ان. السي ام على السي ان قال لك كتساوي 2.5، يعني ان لو كوبل ماكسيمال كيساوي 2.5 فوا الكوبل العادي. عاوتاني كوبل ديماراج كيساوي 2.1 فوا الكوبل العادي. هي هادي. دونك غادي نابليكيو الاولى. السي ام قلنا كيساوي 2.5 سي ان. ابليكاسيون نيميريك كتعطينا السي ام انتيغال 11.6 نيوتن متر. دو ميم سي دي كتساوي 2.1 سي ان. دونك سي دي انتيغال 9.74 نيوتن متر. وهادشي اللي مطلوب منا. قالك est-ce que le démarrage est possible? Justifie votre réponse. Donc في الاول قالك au démarrage et dans les conditions extrêmes de fonctionnement، يعني ان الى توقعنا اسوأ سيناريو، يعني تكون عندنا العقبه ويكون عندنا يعني لو بوا ماكسيمال كاين في الفواتور الكتريك ويكون عندنا الريح وهذه. دونك في هاد لي كونديسيون كاملين لو كوبل ريزيستون هو 40 نيوتن متر ياك. الور كو حنا حسبنا بان لو كوبل ديماراج، لو كوبل ديماراج يلا حسبنا دابا عاد هو 9.74 نيوتن متر. دونك لو كوبل ديماراج اللي يقدر يعطي هذا الموتور هذا راه صغر من لو كوبل، يعني في لي كا اكستريم. دونك لو ديماراج اي امبوسيبل، ما نقدروش نديماري سيرتو الا كانوا لي كونديسيون اكستريم. بيتاتر الا كان شي هبطه شي حاجه كذا نقدروا نديماري، ولكن هنايا ملي قال لك لي كونديسيون اكستريم لو ديماراج اي امبوسيبل. شنو غادي يوقع؟ يعني جوستيفي اوتو ريبونس. قال لك شنو غادي يوقع في هذا لو كا هذا، يعني الا في لي كونديسيون اكستريم وحنا حاولنا اننا نفورسيو على الموتور، لو موتور غادي يعيط لواحد الكورون كبير عليه يعني باش يوصل لذاك الكوبل هذاك، ولكن ان كومبوزون دو بروتيكسيون كوبرا لاليمونطاسيون بار لا سويت. يعني ديجانكتور ملي غادي يجي واحد الكورون كبير، يعني ان الموتور كيطلب واحد الكورون كبير غادي يقطع عليه لاليمونطاسيون باش ما يتحرقش داك الموتور. دونك هادشي اللي غادي يوقع. في لا كيسيون 32 قال لك انديكي سور لا كارactéristique mécanique les points correspondent à le couple maximal, le couple de démarrage, le couple nominal et la vitesse de synchronisme. Donc هذه لا كورب ديال الموتور كيفاش يعني كي يتطور لو كوبل en fonction de la vitesse en radians par seconde. دونك نبداو حنايا من الاول، يعني شنو هي لا فيتاس زيرو. لا فيتاس زيرو وكاين واحد لو كوبل، يعني ان يلاه الطوموبيل غادا ديماري. دونك هاد لو كوبل سي لو كوبل دو ديماراج بويسكو الفيتاس زيرو وحنا يلا غنديماريو. دونك لو كوبل دو ديماراج هذا باين، يعني كان من بعد ما كندوزو لو كوبل ديماراج كنبقاو كنبركو على الموتور راه كيوصل لو كوبل ماكس ديالو. اون فوا كيوصل لو كوبل ماكس ديالو كيزيد وحتى كيستابيليزا، يعني في واحد لو كوبل اللي كوريسبون اوميغا ان. شنو هو لو كوبل اللي كوريسبون اوميغا ان؟ هو سي ان، يعني لو كوبل نومينال. في التالي دونك من بعد الا زدنا عاوتاني يعني بقينا تابعين لا كورب غادي نلقاو كيوصل لو كوبل كيساوي زيرو. شنو هو لو كوبل كيساوي زيرو؟ يعني ما كاين حتى شي حاجه كتريزيستي. دونك الموتور في هذه الحاله كيوصل لا فيتاس دو سينكرونيزم، يعني ان لو شون كيبقى كيدور
كيدور الموتور، يعني ان الموتور كيبقى كيدور ويتبع لو شون يعني سون ريزيستانس. دونك هادي سي لا فيتاس دو سينكرونيزم. احنا حطينا لي كات لي كات بوين لي كات غروندور اللي عطاونا. دونك لا كيسيون اللي من بعد justifier à l'aide de la documentation technique que le fusible est bien choisi. La protection de la ligne de puissance du moteur est assurée par un fusible, le calibre d'IL 100 ampères. La documentation technique donnant les courbes de fusion des fusibles vous est fournie en page 20. Et que le courant maximal dans le circuit de puissance est 120 ampères. يعني الكاليبر 100 وعندنا غادي يوصل 120 امبير. واش هاد الفيزيبل مزيان ولا لا؟ فين هو في هاد لا كورب هادي؟ فين هو اللي عنده الكاليبر 100 وهذا. دونك هو هذا غادي نتبعوه فين هو هذا هو. دونك هي هادي لا كورب. دابا غادي نجيو نشوفو لتحت لو كورون اون امبير يعني في ليطاريال، يعني هو قالوا لنا بان غيوصل ل 120 امبير. الا تبعنا ديك 120 امبير كنلاحظوا بانها ما كتقيسش ديك لا كورب ديال 100 امبير. ها هي لا كورب ديال 100 امبير ما كتقيسهاش، كتبقى ديما بعيده عليها. هي هذه لا كورب كتبقى ديما بعيده عليها. دونك يعني راه غادي اسيوري البروتيكسيون فهاد لو كا. هذا هو الفيزيبل راه مزيان، راه الي بيان شوازي. وكان عندنا هاد 120 كتقيس هاد 100 امبير نقولوا بان ني با بيان شوازي، حيتاش حنايا كنخدموا في لو كا نورمال والفيزيبل كيقطع لنا في 3 سكوند مثلا ولا في 10 سكوند. الا تلاقى مثلا هنايا وتلاقى معاك سميتو يعني ان حنا غنكونوا خدامين عاديين، يعني ما كنطلبوش واحد الكورون اللي انورمال، ولكن الفيزيبل كيقطع لينا كيتحرق. الوغ كو دابا في هاد لو كا لو فيزيبل بيان شوازي. Donc, comme car il n'y a pas d'intersection entre l'abscisse 120 ampères et l'ordonnée du courbe du calibre 100 ampères. من بعد قال لك tracer sur les courbes le point de fusion correspondant. ديالاش ديال un défaut dans le circuit de puissance entraîne l'augmentation de courant de ligne. donc احنا مشينا كنخدموا في الانورمال، يعني كنا قبيله خدامين في 120 امبير كانت نورمال ما كانش مشكل، ولكن دابا مشينا ل 250 امبير. دونك ديما غنرجعوا نشوفوا لا كورب ديال 100 امبير هي هذه. دونك هي هذه لا كورب غنحطوا 250 ها هي ونطلعوا. دونك ها انت الا طلعنا كنلقاو بان كتقاطع مع لا كورب ديال 100 امبير هنايا، وهذا هو لو بوين اللي قالوا لنا نطراسيو. دونك هو هذا لو بوين دو فيوزيون اللي طلبوا منا. قال لك déterminer le temps de réponse du fusible. يعني d'après la question qui précède لقينا البوين دو فيوزيون هو هذا كما شفنا هكذا تراسيناه. دونك هو هذاك لو بوين دو فيوزيون. الا شتي راه 150 امبير كتوافق مع 3 سكوند. هذا لو طون اون سكوند، يعني اون فوا غادي يوصل الكورون 250 امبير من بعد ما دوز 3 ديال الثواني الفيزيبل غادي يقطع. كيفاش غادي يقطع؟ غادي يتحرق داك الفيزيبل. دونك هي هذه 3 سكوند هو لو طون دو ريبونس دو فيزيبل دو 3 سكوند. دونك نكملو من بعد باش ما نطولش الفيديو.